السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي حبابنا، رانا في 6200، راهي شتا الله يبارك، راهي دايرة حاله. نقلو لكم بعض المعلومات برك على حسب الشوفه. راهم بداو يبلاصيو الطواقي، هما بداو من ال dernier وجاو حاطين. على كل حال الصبيغه راهم حابسين pour le moment، c'est automatiquement normal، الشتا et tout. ال bloc هذاك اللي هو l'intérieur هذاك راه مع ال briquetage، شتو من ال côté اللي ملهاه. ال bloc هذاك بريكتاوه لي موراه هاوليك، الله يبارك، يعني لا باس، الحالة راهي avancée ان شاء الله، فيها خير ان شاء الله خوتي. وربي يجيب الخير ان شاء الله يا اخو. حنا ماذا بينا le plus vite possible، حنا المعلومة اللي تلحقنا رانا نلحقوها لخاوتنا ان شاء الله. وهذه على كل حال je pense pas que قعد بزاف بنيان، قعدوا بالك تاع الداخل هذوك trois égouts كاينين، sinon شتا لا محبستهم هذيك extérieur، شتا محبستهم c'est normal، béton et tout. وشنو لداخل راهم en travaux، راني شتا انا الخدامين peut-être dalle de sol، peut-être راهم تلباس، peut-être ال plâtre et tout. ربي يجيب الخير ان شاء الله ونسكنوا plus vite possible ان شاء الله خاوتي. و le site اللي من هيك الله يبارك 550 هذاك يعني avancé بزاف، الله غالب تعذرت علينا الشتا et tout، الله غالب راكم تعرفوا الشتا. هاي الله يبارك، هادو هما les F4 اللي يطلعوا على الجنان تاع القارص، و les F3 juste la façade اللي ملاح. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.